وسهلا ومرحبا بالمتتبعين الغزالين ديالي. كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ لا يخطيكم عليا يا احلى متتبعين واحسن متتبعين واوفى متتبعين. راني ديما كنقولها لكم في اي فيديو، كيف ما كتبغيوني كنبغيكم اكثر. وفي هذا الاسبوع ديال السي اسيد بينتوني على الحب ديالكم، surtout ملي كتخافوا على ولدي. شكرتو السي اكرم، شكرتو عزيز في الفيديوهات، عجبكم داكشي اللي درنا. المهم داكشي درناه على قد الحال، ماشي فوق الجهد وماشي قل من الجهد، داكشي المتواضع ديالنا. الله يكبر بكم. هاد الخنيفيشه هذا، هاد القريد هذا الصغير، هاد الحليليف، بغيتو خفتو عليه من العين وقلتي لي ايمان ما تبقيش تصوريه، فتحت الطلب ديالكم. انا ماشي استخسرتو فيكم، غير انما مازال صغير، داكشي علاش ما غاديش نبينو لكم ان شاء الله دابا، غير على ما يربي واحد شوية د اللحم وغادي نشارككم مع المتتبعين الغزالين ديالي. ماشي معنيتها انني زعما راني والده اللي ما كاينش او لا، فقط شوفوا كيبوسني. هانتوما شوفوا الرضا كيفاش دايرة المشاهدين، هانتوما شوفوا الرضا. امي على كبيده، امي فقط على ما ان شاء الله يزيد شوية، واحد الشهور قلالين ماشي بزاف، وغادي نشاركو معاكم. عجبكم داك الشيء؟ شكرتو في الكومونتيرات بزاف، وانما غنقول لكم هذا الاسبوع هذا راه داز على عزيز بتماره ديال المعقول، ياك السي عزيز؟ ماشي مشكل، ماشي مشكل. اي حاجة على الوليدات ما كتهمش كاع، والله ما خسارة. عندك الوليدات وعندك الوالدين وعندك الحباب وعندك الصحاب والناس العزاز اللي على قلبنا كلهم، ما عندناش مشكل. واخا كضرب تماره ما كتهمكش، والله ما كتهمكش. انا تماره دغيا كدوز، فهمتي؟ حد هذيك النهار، يومين، 3 ايام، كاع 4 ايام يعني، وكترتاح. الحمد لله من داز كلشي على خير وبخير. وراني قريت لكم وراني قريت les commentaires ديالكم كلكم، وكنشكركم بزاف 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 بزاف. اش غنقول لكم متتبعين، راه ما كيسميونا نفيسة حتى كنكونوا نفيسة. انا هاد البيت راه مازال ما سخيتش به، مازال قرقه في هاد البيت هذا، ولكن ان شاء الله اليوم غتكون اول خرجه للسي اسيد، فين غادي يمشي وفين غادي نديه، داكشي اللي غنشارك معكم ان شاء الله في هذا الفيديو. المهم قبل ما نشارك معكم غادي نقول لكم بان في الاسبوع وقع لنا واحد العطب تقني، نسينا هاد الرضيعات هادو اللي كنديروا فيهم سلو. انا نجبد وحده نوريها لكم، نسينا ما فرقناهمش، ما ديناهمش معنا للقاعه وزحمنا الحال، فكان مشى الحال اننا نمشيو عاد نجيبوهم من الدار ونجيو نفرقوهم على الناس. فهاد الشيء علاش غتشوفوني كل واحد داير له فميكا. شنو الناس اللي قرابين لنا ونسيناهم. المهم راه حنا مازالين كنفرقوا. ويلي صافي صافي، لا يسامح لا يسامح. الناس اللي ما خداوش مساكن القرعة ديال سلو، راني غادي. المهم ماما كتعطي شوية وانا كنعطي شوية، والناس اللي بعادين هكا درنا لهم هكا على شكل الجبابينيات. المهم غير يقبلوا غير الدواقه وصافي، فاحنا مازالين ان شاء الله كنفرقوا سلو. المهم اليوم غادي نقول لكم غتمشيو معايا لواحد البلاصة اللي انا بالنسبة لي عندي معاها قصة زوينة وعندي عزيزه. في هذا الوليد هذا قبل ما نعرف راسي كنولد به، واحد السيدة كنت لقيتها في العوينة الله يخليها بركة، فهي اللي كانت مسكينه عرفتني انني كنولد بسي اسيد، وقالت لي راكي كتولدي ان شاء الله، وقلت لها لا وهادي وهادي، قالت لي سيري وهذا الشهر هذا ان شاء الله راكي غتكوني كتولدي. وفعلا كنت لقيتها في العوينة اللي هي عين الله عندنا هنا في فاس. فديك المرة بقات عندي عزيزه وموعده نفسي انني غنمشي عندها وغنشري لها ولو شي حاجة بسيطة، بحكم الناس الكبار كيعرفوا اكثر منا في هذه الحياة وكيعرفوا شحال من حاجة حنا ما كنعرفوهاش. هذه وحده. ثاني حاجة، نهار اللي مشيت للعوينه شاركت معكم انا وسميره في القناة ديالها، فداك النهار شدني الحريق في العوينة، يعني كنت كنولد في العوينة وجاني الحريق ديال الولده في العوينة، فكون كنمشي داك النهار ديال العوينة للطبيب كون ولدت السي اسيد. واليوم غندير له اول غسله ديالو من بعد مده ما خلاق، غادي نمشيو للعوينه ان شاء الله، انا والغزال ديالي، انا والكبيده ديالي، غنديه للعوينه وغنضربها له بتحميمه وفركه فركه فركه فركه. الناس اللي غيقولوا لي سخونة عليه يسخاف شحال من حاجة، فراه غتدوش ماما لا في البلاصة، يعني ما غتعطلوش بزاف، وغتشدوا لي على برا حتى نسالي ان شاء الله. وغادي نمشيو نشعل لوليدي الشميعه ديالو، ندخلو بالتعشاق والزغاريت وصلاة وسلام على رسول الله، وندير له التقاليد اللي كبرنا بها ودرنا لخوتنا حتى حنايا. وغادي نضربها له بتكحيله المشاهدين فاش غيخرج من العوينة باش يوسعوا له العوينات ويصفاو له ان شاء الله من داك الصفوريه ديال الكرش. فهنا لقيتوني كنجمع له حويجاتو. اليوم عندنا شوية البرد هنا حنا فاس، وطاحت شتيوه ماشي شتيوه، فما غاديش ندير له الحوايج بزاف. انا ولدي ما بغيتش نعلمو يلبس بزاف، سوا فاطمة والطريبيش ديالو، وغندير له body بالسريويل ديالو، وهاد البربوطوز هذا فقط. هاد البربوطوز هذا راه سخيخن الحبيبة ميمتي، هاد البربوطوز هذا ديالو راه سخيخن صافي. هادشي اللي غادي نديرو، ما كنبغيش نلبس وليداتي بزاف، الدراري الصغار يبردوا وما يعرقوش. عرفتوا لا عرقوا المشاهدين وضربهم البرد هذاك العرقه، فراه كيضربهم البرد وكيمرضوا وسديرهم كيعمر وشحال من حاجة. ولقيتوني كنجمع له هاد les produits هادو ديالو ديال جونسون. هانتوما البوربو خلاص، انا راه كنديرو لولدي بزاف و l'alcool كيبرد عليه، وشامبوان ديالو، وغنديرو زويته كندهلو اللحيمه ديالو، بحكم دابا في هاد الاول كتكون اللحيمه ديالهم رطبه بزاف. هانتوما انا نوريكم، هانتوما شوفوا كيكونوا بحال لا يسامح لا يسامح امينتين، نوريوهم غير الجديدة. هانتوما كيكونوا بحال كيبدلوا الجليده، صافي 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 لسام، بحال شحال من حاجة. داك الزيت ديال جونسون بالنسبة ليا كترطب لهم الجليده ديالهم. ايوا صافي، هذه هنا غنجبد منها المشيطه، هذا ال cadeau د كنيزه غنجبد منه المشيطه، وغنجبد منه هذه ديال السين. هانتوما يا المشاهدين، اسيد ولا واحد اخر غادي يمشي وغيضربها بحكه وفركه. وكنشكر بزاف الناس اللي تعذبوا وجاو الاسبوع ديالي وحضروا وكبروا بيا، الله يكبر بيهم. الناس اللي جاو جابوا الكادويات، اللي عطاو الفلوس، كما شاركت معكم الفيديو ديال الكادوات، راه الناس الاغلبية الناس اللي بعادين ما جابوش الكادوات، بحكم راكم عارفين دابا الانسان. انا مني وجبت فاش كنكون غادي شي مناسبة كنفضل نعطيها فلوس. علاش؟ كتقولي شري بها الانسان داكشي اللي باغي هو، احسن ما انني نختار له انا ما عارفاش الذوق ديالو. وهذا الشيء اللي كاين المشاهدين، وغنقول لكم خليكم معنا ان شاء الله حتى نمشيو للعوينه. شوفوا ما شاء الله، باش قلت لكم اليوم عندنا الشتاء، واخا الشتاء غنمشيو للعوينه. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، راه يبان لكم، عرفتوا راه الشتاء راه ما كتبانش مزيان بحكم الغيام، ولكن راه زرا ديال الشتاء، الله يرحمنا برحمته. الشتاء معاها رزق ومعاها الخير. وهذا الوليد هذا سبحان الله نهار اللي خلاق الشتاء، ودابا غيخرج الشتاء مريزق الحمد لله. الله يخلي لكم وليداتكم تانتوما. الغسله انت ولدك احساسك، عرفتوا راه ضربها بغسله وضربها بفركه. عزيز في الاول كان خايف كيقول لي ما تجيبيش ما تجيبيش، ما مشيت حتى جبتها. لا والله ما بكى. عرفتوا المشاهدين راه منين دخل هو ناعس ما شاء الله، غسلت له وقمطته، العوينة راه عامرة ما نعاودش ليكم، صافي غير ديروا في الطوموبيل. ايوا هنايا جينا من بعد ما ضربها بالسي اسيد بغسله وفركه في العوينة، ما نعاودش لكم المشاهدين. عرفتوا راه العوينة كاملة كدعي معاه وكتقول لي الله يسخر فيه يا ربي امين. ديتو غسلت له، واكرم مسكين قال لي ماما واخا نعس حداك، قلت له نعس حدايا يا حبيبه. عرفتي وجا نعس حدايا مسكين. هانتوما شوفوا، عرفتوا الدراري الصغار ما شاء الله، بسم الله عليك ولدي. الدراري الصغار مساكن كيحسوا دابا اكرم بحال نقولوا مازال ما اقلمش على الوضع، وما بغيتش نخسر له خاطر هذا النهار هذا، وقلت له صافي نعس حدايا الحبيب ديالي مسكين. ما عرفتش واش كتجي الغيرة، واش كيحس بان خوه دالو بلاصتو. المهم هادو الكبيدات ديالي بجوج بيهم ناعسين حدايا، ماشي دائما وانما غير مؤقتا على اكرم ما يولف الوضع، حيت اكرم كينعس في ناموسيتو تبارك الله وفي بيتو، ما عمرني ما لقيت معاه مشكل. ولكن دابا بحال كيحس شوية بالنقص، كيقول لي ماما نعس حداك، ما كنبغيش نخسر لهم. والوليدات الصغار راكم عارفين ما عندهم عقل مساكن. الله يسخر لكم في وليداتكم حتى نتوما، واللي عنده شي وليدات الله يخليهم له، واللي ما عندوش الله يرزقو الذرية الصالحة، حيت هادو هما عويناتنا في هاد الحياة وعليهم كنضربوا تماره. فاللي عنده الله يخليهم له، واللي ما عندوش الله يرزقو بهم ان شاء الله باذن الله. وشكرا لكم يا اغلى متابعين بلسان السي اسيد والسي اكرم.